الإسكندرية بعد ظهر يوم 26 من يونيو من العام 1952، اليوم الأخير للملك فاروق في مصر، أو الساعات الأخيرة. كان الملك في قصر رأس التين في الإسكندرية، وقد تلقى إنذار مجلس قيادة الثورة، وهو من نقطتين: الأولى أن يتنازل الملك عن العرش لولي عهده الأمير أحمد فؤاد، وكان عمره 6 أشهر، والثانية أن يغادر البلاد عند الساعة 6 مساء. أقنع علي باشا ماهر رئيس الحكومة آنذاك الملك بضرورة التنازل عن العرش حقنا للدماء، وبدأت عملية صياغة وثيقة التنازل عن العرش في مقر رئاسة الحكومة الصيفي في حي بلكلي في الإسكندرية. كلف الأستاذ سليمان حافظ بالمهمة، وكان وكيلا لمجلس الدولة ومستشارا قانونيا لرئيس الحكومة، على أن يعتمد النص الدكتور عبد الرزاق السنهوري رئيس مجلس الدولة والمرجع القانوني الذائع الصيت. وكان أن تمت صياغة الوثيقة. أمر ملكي رقم 65 لسنة 1952. نحن فاروق الأول ملك مصر والسودان، لما كنا نتطلب الخير لأمتنا ونبتغي سعادتها ورقيها، ولما كنا نرغب رغبة أكيدة في تجنيب البلاد المصاعب التي تواجهها في هذه الظروف الدقيقة، ونزولاً على إرادة الشعب، قررنا النزول عن العرش لولي عهدنا الأمير أحمد فؤاد، وأصدرنا أمراً بهذا إلى حضرة صاحب المقام الرفيع علي ماهر باشا رئيس مجلس الوزراء للعمل بمقتضاه. صدر بقصر رأس التين في 4 ذي القعدة عام 1371 الموافق فيه 26 يوليو 1952. كان الملك فاروق يرغب في إضافة كلمة على النص بعد ونزولاً على إرادة الشعب، كلمة وإرادتنا. أقنعه سليمان حافظ بأنها غير ضرورية، لأن صياغة وثيقة التنازل عن العرش مكتوبة كأمر ملكي، واقتنع الملك ووقع. واضح في الصورة أن الملك فاروق وقع على هذه الوثيقة مرتين على خلاف المألوف، مرة في نهاية النص ومرة ثانية فوق قرب اسمه. وراء هذا التفصيل حكايتان. تقول الأولى أن الملك فاروق كان في لحظات اضطراب، ربما هي أصعب اللحظات التي مرت به في حياته. لم يكن قراراً سهلاً بالطبع، وهو في النهاية وافق على مضض أن يوقع بيده وثيقة تنازله عن العرش، وبعدما وقع لاحظ أن خطه مهزوز، فطلب أن يوقع مرة ثانية. وتقول الحكاية الثانية إن الملك حسب البروتوكول يوقع فوق اسمه، وهذا هو التوقيع الأول، وأن سليمان حافظ طلب التوقيع الثاني في خاتمة النص ليجعله معتمداً. نعم، تحمل توقيعين، لكنها تحمل أيضاً معاني أخرى تنقل لنا أجواء الارتباك النفسي التي سيطرت على مشاعر الملك، والتي امتدت لتسيطر على بقية أفراد العائلة المالكة ورجال الديوان الملكي وأفراد الحاشية. وهذه شهادة من الملكة نريمان تستعيد فيها تلك اللحظات الحرجة والصعبة. سمحوا بس للأميرة فوزية حرم طبعا وزير الدفاع، وهي كمان كانت حزينة جدا، فاتصل بكفري سفير أمريكا. اتصل الأول بسفير كان يكره أفتكر ستيفنسون، وعلى العموم كلهم كانوا في التصيف، وطلب طبعا التنازل لابنه. وكل أوضة جنبه التليفونات شغالة، فكل ما أخش يقول اتفضلوا بره، ويتكلم يعني بعصبية جدا. انزلي انت وأحمد فؤاد واخواته. وركبت جنبه واحنا طالعين بسرعة لراس التين، اتجاه لراس التين.
دخلت الدبابات في المنتزه. سأل كل أنا طبعا وأخواته إنه تحبوا تقعدوا مع حتى فريدة أمكم، قال لي أنا هاخد الولد. علي ماهر بيقول لي خلي الولد ويبقى تحت وصايا، وعملنا نقيت أنا الأمير محمد عبد المنعم، لكن أنا خاف عليه فأنا هاخده. فأنا تلقائيا طبعا كلنا قلنا موافقين، احنا رايحين معاك على أساس إن احنا هنسافر ونعيش بقى حياة مستقرة. الملكة نريمان قررت أن تذهب مع الملك، ثم توجه الملك إلى بناته الثلاث فريال وفوزية وفادية. حضنهن والدموع في عينيه. كانت الساعة نحو 5 بعد الظهر. قال لهن: أما كنا ساعة لكي تقررن الذهاب معي أو البقاء بجوار أمكن الملكة السابقة فريدة في مصر. وعلى الفور هتفت الأميرة فريال: نذهب معك. وعلى الفور أيدتاها فوزية وفادية، وبدأ الاستعداد للرحيل. الملك فاروق يرتدي بزلة القائد الأعلى للبحرية البيضاء. وفي الساعة 5:30 نزلت الملكة نريمان من جناحها. كانت تخفي دموعها بنظارة سوداء وضعتها على عينيها. خلفها أمها أصيلة هانم، والملك الجديد الرضيع أحمد فؤاد تحمله المربية. ودع الملك شقيقتيه الأميرة فوزية إمبراطورة إيران السابقة، وكانت آنذاك متزوجة من إسماعيل باشا شيرين وزير الحربية. والأميرة فايزة الشقيقة الثالثة للأميرة فائقة كانت غائبة. كانت مع زوجها فؤاد صادق في هلسنكي بفنلندا تحضر دورة الألعاب الأولمبية. طبعاً لم تكن الملكة نازلي والدة الملك فاروق موجودة، لأنها كانت غادرت مصر عام 1947 بعد خلافها مع ابنها الملك، وأقامت في لوس أنجلوس في الولايات المتحدة، ومعها ابنتها الرابعة فتحية. مع مغادرة الملك مبنى القصر أنزل العلم الملكي عن السارية. كانت فرقة من حرس الشرف قد اتخذت مكانها عند مرسى القصر، كما تواجدت الفرقة الموسيقية الملكية. تفقد الملك حرس الشرف، وعزفت الفرقة السلام الملكي، ثم تقدم حامل العلم فسلمه إلى رئيس الحكومة، الذي سلمه بدوره إلى الملك بحسب التقاليد العسكرية. ودع الملك وفق المراسم البروتوكولية الملكية كما أراد، وبحضور علي ماهر رئيس الحكومة والسفير الأمريكي واللواء محمد نجيب رئيس مجلس قيادة الثورة. كانت الدقائق الأخيرة للملك فاروق في قصر رأس التين بل في مصر. نظر صوب القصر مودعاً البشر والحجر، واستقل يختا قاده إلى حيث كانت ترسو الباخرة المحروسة. وصلت المحروسة الحمد لله بأمان ورسمي، وهو طبعا نزل فاكرة كويس قوي طبعا الراية، ورفع راية ابنه ولي العهد له راية، كل واحد له راية في البروتوكول، وطبعا معاه على الرصيف من بعيد وأنا رايحة المحروسة أنا في الأول مستر كافي السفير مع وزير الدفاع اسماعيل بشيرين، وطبعا افتكر الوزراء اصطفوا وقال لهم محمد نجيب، رسول محمد نجيب قال كلمة حلوة: أنا لكم النجاح والتوفيق. استأذن الملك فاروق في تأخير سفر المحروسة نصف ساعة ريثما تصل حقائبه الخاصة. وقد ذكر أحمد عطية الله الذي كان مقربا من محمد نجيب أن صناديق الملك كان عددها 17 صندوقا، وهذا يناقض الروايات التي ذكرت أن الملك فاروق حمل معه غنائم كثيرة، وفي تلك الروايات مبالغات. والحقيقة أنه في ذلك الوقت كانت أيام العطلة الصيفية، وكان الملك وأفراد العائلة
في الإسكندرية، وكانت حاجات الملك والعائلة موجودة أساساً في قصر عابدين في القاهرة. هكذا رحل الملك فاروق عن مصر، نزل عن العرش الذي تربع عليه 16 عاماً، ومرت الأمور بسلام من دون معارك أو اشتباكات. Quelles qu'auraient été les circonstances de son départ d'Égypte, le roi aurait certainement souhaité que cela se fasse de toute façon sans effusion de sang comme cela l'a été en 1952. أقلعت المحروسة عند الساعة 7:15 مساء، وفي 8:30 غادرت ميناء الإسكندرية تماماً متجهة إلى إيطاليا، وودعتها قطع الأسطول المصري وداعاً رسمياً، وأطلقت 21 طلقة مدفعية. كان الخديوي إسماعيل جد الملك فاروق هو الذي أوصى في عهده ببناء الباخرة المحروسة لتكون الباخرة الرسمية للعاهل المصري. كان الخديوي إسماعيل أرغم على التنازل عن العرش لابنه الأمير توفيق، وقد غادر إسماعيل مصر إلى المنفى متوجها إلى إيطاليا أيضاً، وإلى نابولي تحديداً، تماماً كما حدث مع حفيده الملك فاروق بعد 73 سنة. الفارق أن الخديوي إسماعيل اتخذ إيطاليا مقراً مؤقتاً للمنفى، انتقل بعدها إلى تركيا. أما الملك فاروق فأمضى بقية عمره في إيطاليا. والفارق الآخر أن الخديوي توفيق ابن الخديوي إسماعيل حكم مصر فعلاً، بينما لم يتمكن أحمد فؤاد ولي عهد فاروق من ذلك. كان لدى الملك القليل مما يعزي به نفسه، ولأن السفر تقرر على عجل لم تكن المحروسة مجهزة بما يكفي من الطعام لمدة 3 أيام استغرقتها الرحلة من الإسكندرية إلى نابولي، وكانت وجبات الطعام تقتصر على القليل: خبز وزيت وساندويش بيض مشوي للشخص الواحد في اليوم الواحد. كان علي ماهر طلب من سفير مصر في روما أن يرجو الحكومة الإيطالية باستقبال الملك أحمد فؤاد الثاني بما يتناسب مع الأعراف الدبلوماسية. احنا أخذنا العبارة ورحنا إلى جزيرة كابري، ولأن ما حبوش ناخد يعني نقعد في روما نفسها. لكن أفتكر أن برضه كان في بعض رجال السفارة في استقباله المصرية، واستقبال عشان كان ابني لسه ملك. ومنع المصورون من التقاط الصور، وانتقلت العائلة الملكية والأمتعة إلى فخر البحار، أما المحروسة فعادت إلى مصر. وبدأت الحياة الجديدة في إيطاليا. اليوم لا يشبه الأمس، والحاضر لا يشبه الماضي. كان الملك فاروق قد زار إيطاليا من قبل، ومعه الملكة نريمان في رحلة شهر العسل. الآن فاروق الأول أصبح الملك السابق، ونريمان الملكة السابقة، والملك الجديد هو الطفل أحمد فؤاد عمره 6 أشهر، فهو من مواليد 16 من يناير عام 1952، والأميرة فريال لم تبلغ 14 بعد، الأميرة فوزية في 12، والأميرة فادية عمرها 8 سنوات ونصف السنة. الرحلة الحالية ليست نزهة سياحية، إنها المحطة الأولى في رحلة المنفى الطويلة. استقرت العائلة في كابري في فندق جران باراديزو، وفي اليوم التالي كان الذهول ما زال مسيطراً على أفراد العائلة. جمعهم الملك وأخبرهم أنه سعيد لوجودهم معه. هذه كانت السعادة الوحيدة، وكانت التحولات كثيرة، من الإقامة في قصر إلى الإقامة في فندق، ومن مصر الوطن إلى إيطاليا المنفى. كان منطوي على نفسه لمدة 2 شهر في الأوتيل نزلنا في كابري، وبعدين قدر كان في طبعا محامي ملك داميليو
اللي هو ملك إيطاليا السابق. عمل له الترتيبات بجوازات سفر دبلوماسية إيطالية، اخترت أنا وهو جروتا فيراتا، فيلا من 3 طوابق وجنينة كبيرة. سكنت العائلة الملكية في فيلا دوسومات في فراسكاتي القريبة من روما، ولم تعد المشاغل السياسية تملأ يوم الملك فاروق، بل وجد نفسه أكثر قرباً من أسرته وأكثر اهتماماً بها. Les us et coutumes du royaume d'Égypte faisaient que nous étions complètement isolés du monde extérieur. En exil, mon père était toujours aussi inflexible sur les questions de principe, mais certainement beaucoup plus disponible pour nous, vu que son emploi du temps le lui permettait. ثم ما لبثت الأميرات الثلاث أن انتقلنا إلى مدرسة جران فيرجي الداخلية في بلدة لوتري الواقعة على بحيرة ليمان في سويسرا لمواصلة التعليم. أصبحت مصر بالنسبة إلى الملك فاروق وطن الذكريات التي كانت تبتعد مع مرور الأيام. الأنباء التي كانت تصله من القاهرة لا تدعو إلى التفاؤل. صوره انتزعت من الدوائر الرسمية، وصوره على طوابع البريد التي كانت ما زالت قيد التداول طبعت عليها خطوط غطت وجهه، وما لبست طوابع جديدة أن حلت محلها. أوراق العملة التي كانت صورته مرسومة عليها سحبت من الأسواق تدريجياً. المقربون منه باتوا الآن في السجون. آثار الملكية تمحى يوماً بعد يوم. كل ذلك ينعكس سلباً على نفسيته، فزاد توتر أعصابه وتضاعفت وتيرة السهر الذي أصبح وسيلة الهرب من الواقع المرير. ثم ها هو مجلس قيادة الثورة يعزل الملك الجديد أحمد فؤاد ويعلن قيام الجمهورية في مصر يوم 18 من يونيو عام 1953. أصداء ذلك بلغت الملك في روما وكانت ثقيلة الوقع عليه. في ظل هذه الظروف الصعبة توترت العلاقة بين الملك وزوجته نريمان، واشتد الجفاء بينهما، وكانت قد أصبحت لا تطيق الغربة بعيداً عن أمها، إلى أن سارتها أصيلة هانم وشجعتها على طلب الطلاق والعودة إلى مصر. رضخ الملك للطلب بشرط أن يحتفظ بابنه أحمد فؤاد، ووافقت نريمان على ذلك. اختارت أن تتنازل عن ابنها وأن ترجع إلى القاهرة، حيث تقدمت إلى المحكمة الشرعية بطلب الطلاق رسمياً، وحصلت على الحكم في شهر فبراير عام 1954، وبهذا تكون عاشت مع الملك أقل من 3 سنوات. بعد ذلك حصلت نريمان على جواز سفر مصري رسمي، كما حصلت على إذن خاص بالسفر إلى سويسرا لمقابلة ابنها، في الوقت الذي كان فيه جميع أفراد العائلة الملكية ممنوعين من السفر خارج مصر. وقد سمح لها الملك فاروق عام 1955 بزيارة ابنها أحمد فؤاد، لكنها لم تلتقي بالملك فاروق من بعد، لكن محادثات هاتفية تمت بينهما. J'ai eu quelques contacts en Suisse quand elle est venue. Je l'ai surtout revue lorsque j'ai eu l'âge de 20 ans. Je l'ai revue à Genève et à Paris. Je lui ai dit que je lui avais pardonné et c'est ce que j'ai sincèrement essayé de faire. Maintenant, est-ce qu'on peut effacer toutes ces années où elle n'était pas auprès de moi? Non, on ne peut pas les effacer. Mais moi, j'ai essayé de le comprendre aussi, quel a été son point de vue, parce que elle a certainement souffert aussi de la situation et du caractère de mon père qui n'était pas facile non plus. أرسل أحمد فؤاد إلى بلدة كويي في سويسرا على مقربة من لوزان، وعاش في كنف مربيتين، الإنجليزية مس آن شيرسايد والفرنسية مادموزيل سيمون تابوري.
وحارس البني يدعى رستم عبد الرحمن، وكان يلتقي بأخواته الأميرات مرة في الأسبوع يوم الأحد. كان الأمر مختلفاً نسبياً لدى أخواته الأميرات. كان الطلاق بين أمهم الملكة فريدة وأبيهم الملك فاروق قد تم في 19 من نوفمبر عام 1948 بعد 10 سنوات من الزواج. وفي العام 1957 أي بعد 5 سنوات من المنفى حصل اللقاء الأول بين الملكة فريدة وبناتها. كانت الحكومة المصرية سمحت للملكة السابقة بالسفر إلى سويسرا، وكان الملك فاروق من جهته قد وافق على لقاء الملكة فريدة مع بناتها بناء على إلحاح من ابنته الصغرى فادية. شو حصل عندما عدتي والتقيتي وارتميتي في أحضان والدتك؟ يعني أنت عايز بالزور تخليني أعيط؟ لو أنت كنت في مكاني كنت هتعمل إيه؟ طبعا كنت هتعيط أنت كمان. عيطنا كلنا، والدتي عيطت وإحنا عيطنا كمان. ماذا تذكرين عن ذلك اليوم المهم بحياتك طبعا؟ والله صعب إن ما أقدرش، ده في قلبي، ما أقدرش أتكلم عن الموضوع ده، حاجة خاصة قوي. أنا قلت كفاية، قلت إن عيطنا وكنا مبسوطين قوي، والباقي الباقي بقى حاجة خاصة. البنات والابن في المدارس الداخلية في سويسرا، والملكتان السابقتان في القاهرة، والملك وحده في الشقة التي سكنها في روما في حي باريولي. الجمهورية في مصر أصبحت راسخة، والأمل في العودة تبخر تماما، وكل ما بدأ مؤقتا أصبح دائما. لا سلطة ولا عرش ولا حاشية ولا زوجة ولا عائلة، وحده الفراغ الذي يولد الملل والضيق، والسهر الذي هو يحبه أساسا يناديه ويغريه. في تلك المرحلة دخلت فتاة إيطالية حياة الملك فاروق اسمها إيرما كابيتشي من طولو. Io la prima volta che ho conosciuto Fouad è stato, avevo 13 anni e lui, quando era in esilio, fu ospite dei Canottieri Italia a Napoli, che i Canottieri Italia è un circolo di tutti i nobili napoletani. Allora scelsero me per portargli i fiori. Io gli ho portato, avevo 13 anni, gli ho portato i fiori. Io avevo delle trecce lunghissime, biondissime, che mi arrivavano giù, e lui mi ha accarezzato i capelli e mi ha dato un bacio sui capelli. Quella è la prima volta che io ho visto il re. Poi io non sapevo, a 13 anni non sapevo chi era il re, non sapevo niente, quindi però sono rimasta molto presa dalla figura di questo personaggio alto, bellissimo, con degli occhi azzurri meravigliosi, alto, e sempre io pensavo. Poi sono andata a casa di mia mamma e ho voluto sapere chi era questo personaggio e mamma me l'ha spiegato. Poi dopo 3 anni io sono andata, dunque il 6 agosto io compivo 16 anni e mio padre, il principe Capisce Minutolo di Canosa, come regalo mi ha fatto andare una settimana a Capri, e sono andata a Capri. Io ero in una piscina di Capri che nuotavo e quindi ho rivisto il re Farouk. Lui mi è venuto incontro, mi ha preso per la mano. Le dico quello che mi ha detto lei, che mi ha detto lui. Ha detto che ero bellissima, che lui non aveva visto mai una ragazza così bella. Questo è quello che ha detto lui, che ero meravigliosa, tutti questi complimenti. Io l'ho ringraziato e basta. Poi l'ho rivisto dopo 1 giorno, 2 giorni, sempre a Capri,
in una gelateria che stavo mangiando un gelato. Lui è venuto e mi ha offerto questo gelato. Poi nel frattempo io ho fatto un film in Italia e sono, con Edoardo De Filippo, sono venuta a Roma per la prima di questo film e questo grande attore Edoardo De Filippo invitò il re d'Egitto. E il re d'Egitto disse: va bene, io vengo perché so che c'è Irma. E lì è incominciata tutta la storia, che è durata più di 10 anni. Ed è una storia molto bella, indubbiamente ho conosciuto molti personaggi, eravamo sempre in viaggio. أصبحت هذه الفتاة الإيطالية تملأ الفراغ الذي أحاط بحياة الملك، لكنه كان يلتقي بناته وابنه بانتظام. Lui amava molti figli, li voleva tanto bene. In modo particolare lui voleva bene molto al piccolo Fouad, perché tutti i giorni la governante portava Fouad al padre. E sì, lui li voleva molto. Lui era un buon padre con i figli. Lui amava molto i figli. D'abord, en tant que personne, mon père était quelqu'un de tout à fait... comme père, c'était un homme tout à fait tendre, extraordinaire, aimant, et que des bons souvenirs, malgré que je le voyais peu souvent. Pour moi, c'était une personnalité extraordinaire, parce qu'il était très imposant sur le plan physique. Et pour moi, je le voyais comme un homme très grand, massif. Avec moi, il a été toujours très tendre. Il était préoccupé par mes résultats scolaires. Moi, je l'ai moins connu que mes grandes sœurs, donc je n'ai pas des souvenirs malheureusement d'Égypte, puisque quand j'ai quitté l'Égypte, j'avais l'âge de 6 mois. Donc je n'ai que des souvenirs de lui quand il était en Italie et quand il venait nous rendre visite en Suisse, dans notre villa au bord du lac. من الإعجاب بإيرما إلى الغرام تطورت العلاقة نحو منحى آخر. Lui mi diceva sempre, senti Irma, se io torno in Egitto, tu devi cambiare religione, devi diventare musulmana e devi imparare l'arabo, altrimenti non puoi tornare in Egitto. E io dicevo sì, ma ero ragazzina, non capivo. Comunque lui aveva un grande rispetto per la mia religione, come io ho un grande rispetto per la religione musulmana. Io amo la religione musulmana, la amo. E mi ricordo sempre che lui, quando c'era il Ramadan si dice, e lui sempre per 40 giorni faceva il Ramadan. E io per rispetto di Fouad, del re, io facevo il Ramadan con lui. هذه العلاقة الوثيقة بين إيرما والملك فاروق جعلتها مطلعة على تفاصيل حياته. وهنا موضوع أثير الكثير من اللغط حوله. هل كان الملك فاروق مولعا بشرب الخمر كما أشيع عنه؟ Allora, ascolti, non ho mai visto il re d'Egitto, Fouad, bere un goccio di liquore. Quando io stavo con il re, una volta, siamo andati a un ricevimento, lui mi ha sempre proibito di bere. Una volta siamo andati a un ricevimento, io ho bevuto un po' di champagne. Lui mi ha detto, tu hai bevuto lo champagne, adesso vai a bere l'acqua, perché tu non puoi darmi un bacio perché tu hai bevuto l'alcol. Io sono musulmano, rispetto la mia religione, non è vero. Queste sono tutte cose cattive che hanno detto di lui, non esiste. وما كانش يحتسي الخمر زي ما كانوا بيقولوا، هو كان بيشرب سوائل جامدة، لأن والدته كانت في حالة خطيرة دايما عايشة بنص كده، فكان بياخد كميات مهولة من السوائل. ومرت السنون بطيئة 13 سنة في المنفى، وبرغم مظاهر له لم يكن من السهل محو المرارة التي تعتصر قلب الملك. هل عانى من لحظات ضعف؟ هل بكى الملك فاروق؟ Oui, beaucoup. Gli mancava molto l'Egitto e noi andavamo spesso a Napoli e a Via Caracciolo, perché lui diceva che
via Caracciolo a Napoli, gli ricordava la passeggiata di Alessandria d'Egitto, e poi andavamo sempre anche a Sorrento, perché lui diceva che gli ricordava molto, c'erano alcuni posti in cui gli ricordava l'Egitto, e qualche volta io l'ho visto che lui era molto triste, qualche volta l'ho visto, una volta l'ho visto che eravamo in una terrazza a Napoli, e non si può dire che un re piange, ma purtroppo pure i re piangono perché hanno un cuore anche loro. Ho visto che gli scendevano le lacrime e lui mi ha detto che era molto triste perché gli mancava il suo paese, gli mancava il suo popolo. E mi parlava sempre dell'Egitto, sempre, sempre, sempre. Io sono stata in Egitto 10 anni fa come cantante lirica. Sono stata, come si dice, sono stata ospite dell'ambasciatore italiano con l'ambasciatore egiziano, e ho fatto un concerto a Alessandria e 2 concerti al Cairo. Ma quando io sono andata in Egitto e ho visto Alessandria e il Cairo, io lo conoscevo già, perché Sua Maestà mi ha spiegato tutto l'Egitto, mi spiegava il Cairo, com'era il Cairo, com'erano le strade. E quindi quando io sono andata lì già sapevo, già conoscevo tutto perché lui mi aveva detto. ومن الطبيعي ألا تغيب مصر عن بال الملك فاروق حتى في لحظات الهروب من المعاناة عبر السهرات. Il adorait son pays et il adorait son peuple. Et je pense qu'il écoutait la radio égyptienne tous les jours. À Rome, il avait un poste de radio très sensible, et il écoutait certainement les postes arabes tous les soirs. Dans sa vie, je crois qu'il s'était résigné à l'exil. وفي ليلة 18 من مارس عام 1965 كان الملك فاروق يتناول طعام العشاء في مطعم إيل دو فرانس في شارع أبيا أنتيكا في روما برفقة فتاة إيطالية في 22 من عمرها تعمل مصففة الشعر وتدعى آن ماريا غاتي. وكان الملك على عادته مفرطاً في تناول الطعام، ثم فجأة توقف قلبه. نقل على الفور إلى مستشفى سان كاميليو، وأعلن الأطباء وفاة ملك مصر السابق. كان عمره 45 عاماً وشهراً و7 أيام. On a eu un téléphone de Rome à 2 heures du matin. On nous a réveillés pour nous dire que notre père était mort. D'abord, je ne sais pas si vous imaginez le choc que c'était. Un père qu'on savait en très bonne santé et que tout allait bien, et puis qu'on vous annonce à 1 heure ou 2 heures du matin, on vous réveille pour vous dire votre père est décédé. Vous imaginez le choc? Vous étiez au pensionnat? Oui, Fadia était au pensionnat, moi j'étais à la maison, j'étais sortie du pensionnat. Vous avez récupéré le prince Fouad? Il avait 12 ans, donc il a fallu le récupérer, et puis trouver des habits de deuil, et puis partir dans la même journée. Et en plus de ça, c'est juste le jour où Swisscom a prétendu qu'on n'avait pas payé la facture et nous avait coupé le téléphone. Alors on était sans téléphone, on ne pouvait pas réserver les billets, on ne pouvait pas téléphoner à l'ambassade, on ne savait pas ce qui se passait. Heureusement qu'on a pu par la police faire établir la ligne, mais ça a été effroyable. Et puis bon, on est parti pour Rome, puis on est sorti de l'avion, on est parti directement à la morgue. Et là, on l'a vu sortir sur la table de la morgue, c'était effroyable. Moi, j'ai eu des cauchemars pendant 10 ans. Encore, je ferme les yeux, maintenant je vois. Ma mère était là aussi. Moi, je n'ai pas pu approcher. Et de la famille du roi Farouk, sa mère, ses sœurs, qui étaient présents? Ce jour-là, sa mère, une de ses sœurs était aux États-Unis, il a fallu quand même le temps qu'elles arrivent. Et elles sont venues? Ma mère était là, oui, aussi.
un matin, juste avant que j'aille au collège. Je me souviens plus si c'est ma nurse ou ma gouvernante qui me l'a appris. Et donc c'était arrivé pendant la nuit. Et ça a été comme si comme s'il y avait un poids qui me tombait sur la tête. Enfin, c'est quelque chose d'épouvantable. À ce moment-là, prendre la tête du deuil, j'étais un enfant, j'étais très jeune. Al funerale di Re Farouk io ero a Monte Carlo e Sua Maestà mi telefonò la sera alle 8:30 perché doveva raggiungermi, che c'era una serata di gala, non so, adesso non mi ricordo che serata era, è passato tanto tempo, e mi disse che lui non viaggiava mai con l'aereo, non so perché, che sarebbe arrivata a Monte Carlo entro un giorno o 2 giorni. Questo alle 8:30 di sera. E la mattina alle 6:30 viene la mia governante, mi ha svegliato e mi dice: ah, principessa, è successa una cosa terribile. Dico: ma che è successo? Dice: Sua Maestà è morto. Io ho detto: è morto? Ma cosa dici? Se mi ha telefonato ieri sera. Vabbè, è tutta una tragedia. Logicamente io ho preso il primo aereo, sono arrivata a Roma e a Roma c'erano le figlie, tutte le 3 figlie, c'era la mamma, c'era la principessa Fauzia, l'ex moglie dello Shah di Persia, c'era Faika, adesso non mi ricordo, Faiza, ecco. E l'ho incontrato, ho visto la mamma, siamo stati assieme e purtroppo lui è morto in un ristorante di Roma. E non lo so, non so più niente. So che per me è stato un grande dolore, un grande dispiacere. ثمة شائعات تداولتها الألسنة تقول إن الملك فاروق مات مسموما، ولم يحدث يومها تشريح للجثة بناء على رغبة من الملكة فريدة التي اعتبرت ذلك حراما، وهكذا لم يكتشف اللغز. فهل مات الملك فاروق ضحية مؤامرة فعلا؟ Non sta a me dirlo, sta alla storia a dirlo, non a me. Io sono una ragazza, sono italiana, non so niente. È una cosa molto più grande di me, io non lo so. So che è morto, ma non so niente. هل كانت الجمهورية المصرية بزعامة الرئيس جمال عبد الناصر بحاجة إلى التخلص من الملك فاروق؟ أي خطر كان يمثل وجوده في المنفى على النظام في مصر؟ في الواقع كانت آثار الملكية قد انمحت من المجتمع المصري. فضلا عن ذلك كانت الحالة النفسية للملك فاروق في الغربة على امتداد 13 سنة قد أخذت تنتقل من السيء إلى الأسوأ، وانعكست على حالته الصحية. أهمل نفسه وزاد وزنه وبدا وكأنه رجل عجوز في 70 برغم أن عمره كان في حدود 45. Pendant la Deuxième Guerre mondiale, il lui est arrivé un très grave accident de circulation de route et il a été entre la vie et la mort pendant quelques jours et Dieu merci, il en est sorti, mais il a eu des séquelles, il en a été assez secoué sur le plan glandulaire. Je crois qu'il a souffert de problèmes graves pendant toute sa vie. Et c'est à ce moment-là, à partir de 1942, qu'il a commencé à prendre du poids. Et avant ça, il était assez mince. On n'arrivait pas à le soigner sur ce plan-là, malheureusement. C'était un homme qui avait une personnalité extraordinaire. C'était pas un homme apathique du tout. أقيمت الصلاة على جثمان الملك الراحل في روما بحسب الشريعة الإسلامية، وقد لف الجثمان بالعلم المصري في حضور أفراد العائلة المالكة ونفر قليل من الأصدقاء. وكانت وصية الملك فاروق أن يكون مثواه الأخير في مصر،
بجوار أبيه وجده الخديوي إسماعيل في المدافن الملكية في مسجد الرفاعي. ولم تأتي الموافقة من القاهرة، فأعلن العاهل السعودي الملك فيصل أن بلاده وافقت على دفن الملك فاروق في المملكة العربية السعودية، وكان ذلك بمثابة ضغط على الحكومة المصرية، فوافقت على الشق الأول من الوصية. نعم، نقل جثمان الملك فاروق من روما إلى القاهرة، ودفن في مقبرة إبراهيم باشا وليس في مسجد الرفاعي، بل إن الجنازة ومراسم الدفن تمت في سرية تامة بعيداً عن وسائل الإعلام، في حضور شقيقتي الملك فوزية وفايقة وزوجيهما، على ضوء قنديل كاز، حيث لم تكن مقبرة إبراهيم باشا مجهزة بالكهرباء. بعد ذلك بسنوات وبناء على طلب من أبنائه، وافق الرئيس أنور السادات على نقل رفاة الملك فاروق إلى المدافن الملكية في مسجد الرفاعي، كما كان قد أوصى الملك الراحل وما زال في مرقده هناك. بموت الملك فاروق انتهت قصته الرئيسية، لكن جوانبها الفرعية استمرت عبر بقية أفراد العائلة المالكة. كانت الملكة نازلي قد هاجرت إلى الولايات المتحدة الأمريكية عام 1947 بعد خلافها الكبير مع ابنها الملك، وظلت العلاقات مقطوعة بينهما، ولم يكن الملك فاروق يحب أن يأتي على سيرتها. حاولت أن تكلمه مرتين وهو في إيطاليا، ولم يرفع سماعة التليفون لكي يرد. كانت ترسل له برقية تهاني يوم ذكرى مولده، والمرة الوحيدة التي رأته فيها كان ميتاً، كان جثماناً. كانت تبلغ من العمر 71 عاماً، ولم يردعها المرض من تكبد معاناة 20 ساعة من السفر من لوس أنجلوس، لكنها كانت على اتصال ببناتها الأميرات. كانت على اتصال مع والدتي عن طريق خطابات كانوا بيتراسلوا، ولما من وقت لتاني والدتي كانت بتسافر برا مصر في أوروبا كانت بتتصل بوالدتها. ويوم حضرت الملكة نازلي إلى روما حين توفي ابنها الملك فاروق، كانت تلك المرة الأولى التي شاهدت فيها حفيدها أحمد فؤاد. وبعدما ألقت الملكة نازلي النظرة الأخيرة على ولدها الملك فاروق وجثمانه المسجى في مستشفى سان كاميليو في روما، عادت أدراجها إلى لوس أنجلوس مهزومة، ممزقة ومكسورة. وفي لوس أنجلوس كانت تعيش في قصر بيفرلي هيلز. كانت تحب البذخ وتعيش في أجواء تذكرها بأنها ملكة. ومع الأيام تبخرت الموارد المالية، وتقدمت الملكة في العمر، وتراكمت عليها الديون، وإذا بخريف العمر خريف حقيقي، إلى أن توفيت الملكة نازلي يوم 29 من مايو عام 1978. كان عمرها 84 عاماً، ومدفنها هناك في لوس أنجلوس. وكانت ابنتها فتحية التي رافقتها في رحلة الهجرة ظلت هناك أيضاً. كانت قد تزوجت من رياض غالي، وكان هذا الزواج سبباً كبيراً في الخلاف بين الملك فاروق من جهة وبين أمه وأخته فتحية من جهة أخرى. فرياض غالي قبطي، وكانت فتحية أحبته، واشترط الملك فاروق أن يشهر رياض غالي إسلامه، وهو رفض، فحدثت القطيعة مع الملك. لكن فتحية تزوجت رياض غالي، وعاشت مثل أمها في البداية
حياة الرفاه والبذخ، إلى أن دار الزمان دورته، فأصبحت على أعتاب الفقر واضطرت إلى العمل. عاملة نظافة في لوس أنجلوس، ولولا أن الأميرة شهناز ابنة شاه إيران والأميرة فوزية مدتا يد المساعدة لخالتها فتحية ولجدتها الملكة نازلي، لكانت نهايتهما تعيسة للغاية، بل إن التعاسة كانت قدر فتحية. ماتت مقتولة، قتلها زوجها رياض غالي في لوس أنجلوس عام 1976، وحاول بعدها الانتحار ثم مات بعد 2 سنين. وفي لوس أنجلوس مدفن الأميرة فتحية أصغر شقيقات الملك وأولادها 3 رائد ورفيق ورائية، تواروا عن الحياة العامة تماماً. والشقيقة الأميرة فايزة تزوجت من رؤوف بولند من دون أن تنجب أطفالاً، وسرعان ما انفصلت عنه لتلحق بنازلي وفتحية في لوس أنجلوس، حيث فضلت الحياة بمفردها في شقتها الغالية في ويلشاير بولفارد بعد صراع مع مرض السرطان. توفيت في لوس أنجلوس أيضاً يوم 17 من يونيو عام 1994، وكانت في 71 من عمرها. الأميرة فايقة ولدت في 8 من يونيو عام 1926 في قصر رأس التين في الإسكندرية. تزوجت من أحمد فؤاد صادق، وكان فاروق ملكاً. ابنها فؤاد صادق ولد في 26 ديسمبر عام 1950. كان عمره 1.5 سنة حين غادر خاله الملك مصر. والدتي الأميرة فايزة كانت ست قوية الشخصية، ويمكن من بين إخواتها من أكتر الناس اللي تأقلموا وعرفوا يتأقلموا بعد الثورة، لأن مع جواز والدي اللي كان خارج من العيلة المالكة تعودت على أن تعيش حياتها مع أصحاب الوالد، مع معارف الوالد، فده ساعدها على أنها تعرف تتأقلم أسهل. ونظرتها للحياة برضو كانت دايما متفائلة، وكانت دايما يعني بتعرف إزاي تتأقلم في الأوضاع الصعبة. بعد رحيل الملك إلى المنفى الإيطالي، ظلت الأميرة فايقة مع أسرتها في مصر بعد حياة في باريس لمدة قصيرة، وكانت ممتلكات العائلة الملكية قد صدرت. فؤاد صادق الوالد الحقيقة بالنسبة له طبعا تأقلم مش سهل، لأن طبعا لقى نفسه مش قادر يلاقي شغل في مصر، فاضطر إن يدور ويبحث على إنه يشتغل برا مصر. ابتدى الأول في لبنان، جرب يشتغل في لبنان، وبعد كده لما ما لقاش حاجة مناسبة في لبنان بالنسبة له راح السعودية واشتغل في المملكة السعودية في اللجنة الأولمبية السعودية كمستشار رياضي. وحين كان الملك يحيا حياته في المنفى، كانت الشائعات عن حياته الخاصة تتكاثر، وكانت تلقي بظلالها على الأقارب المقيمين في القاهرة في عهد الجمهورية. والدتي ما كانتش يعني كانت بتجرب بالنسبة لنا احنا الأطفال إن ما تحسسناش بأي مشاكل أو أي حاجات ممكن تضايقنا تأثر علينا في حياتنا اليومية. فالحاجات اللي كانت بتأثر عليها وبتضايقها كانت بتخبيها علينا. الحقيقة هي والوالد الاتنين دايما جربوا ان يبعدوا عنا كل الحاجات اللي ممكن تضايقنا. وكانت الأميرة فايقة قد أصيبت بمرض السرطان الذي بدأ يفتك في جسمها. وتم اكتشاف المرض في لبنان الحقيقة، وهي موجودة في لبنان، الحقيقة مش فاكر بالظبط التاريخ كان ايه، انما فاكر كويس جدا انها يومها ندهت لنا
أخويا وأنا، وقالت لنا دلوقتي في خبر لازم أقوله لكم، مش عايزكم تتخضوا، دي حاجة بتحصل وحاجة عادية زي أي مرض تاني، بس لازم تعرفوها عشان ده حقكم إنكم تبقوا عارفين اللي بيحصل. وقالت لنا على خبر اكتشاف مرض السرطان، بس قالتها بطريقة كأنها حاجة عادية، حاجة ما هياش ولا كارثية ولا حاجة. وعاشت مع السرطان لمدة طويلة حوالي 15 سنة، حياة شبه عادية، كانت بتتعالج وخارج فترات العلاج كانت بتعيش حياة عادية جدا لغاية وفاة الوالد. وبعد وفاة الوالد بقى يعني نفسها في مكافحة المرض طبعا تلاشت، فسابت نفسها للمرض ماتت الأميرة فايقة عام 1983 عن 55 عاماً، لكنها لم تدفن في المدافن الملكية في مسجد الرفاعي. والدتي زي ما هي قررت انها تعيش حياة والدي، ولما اتجوزت والدي ومن خارج عيلة الملكة قررت انها تدفن في المدفن بتاع والدي جنب والدي، لأن يعني كان قصة حب شديدة جدا بينهم، وقررت ان لما توفت انها تكون جنب بعض. وكانت الأميرة فايقة أنجبت من زوجها أحمد فؤاد صادق 4 أولاد: فؤاد، إسماعيل، فوقية، وفهيمة. الأميرة فوزية المولودة بعد الملك فاروق بسنة يوم 5 نوفمبر عام 1921 ما زالت على قيد الحياة، الأخت الوحيدة التي ما زالت على قيد الحياة، وهي كانت تزوجت شاه إيران محمد رضا بهلوي، ثم وقع الطلاق بينهما لأنها لم تنجب ولداً ذكراً يصبح ولي العهد. عادت إلى مصر، وكان أخوها الملك فاروق ما زال متربعاً على العرش. ثم تزوجت من إسماعيل شيرين آخر وزير للحربية في عهد الملك، ثم توفي إسماعيل شيرين، وظلت الأميرة فوزية أو الإمبراطورة السابقة تعيش في منزلها في حي سموحة بالإسكندرية. كانت فوزية عايشة في اسكندرية، عاشت حياة منعزلة، ما عندهاش احتكاك كتير إلا مع ناس محدودة مع عائلتها، وكنا بنتقابل ما اقدرش اقول بانتظام، بس كنت بقابلها مرة مرتين في السنة، كنت بروح اسكندرية واشوفها. ولم تنجب الأميرة فوزية من شاه إيران مولوداً ذكراً. أنجبت الأميرة شهناز التي تعيش في لوزان، ثم أنجبت من زواجها الثاني من إسماعيل شيرين نادية وحسين. كان للملك فاروق أخت غير شقيقة، إنها الأميرة فوقية. أبوها الملك فؤاد، وأمها الزوجة الأولى للملك شويكار. ولدت سنة 1897، تزوجت من محمود فخري باشا، وأنجبت ولداً واحداً أحمد. عاشت في عزلة تامة في زوريخ، لا تخرج من جناحها في فندق دولدر، إلى أن توفيت سنة 1974، وقد سمح الرئيس أنور السادات بدفنها في مصر. وكما هو معروف، تزوج الملك فاروق لأول مرة عام 1938 من الآنسة صفيناز ذو الفقار، التي حملت من بعد اسم
ولقب الملكة فريدة. كانت في 18 من عمرها، فهي من مواليد الإسكندرية عام 1921. وخسر الملك قسماً من شعبيته يوم طلقها بقدر ما كانت محبوبة من المصريين. ولدى رحيل الملك فاروق ظلت في مصر، وإن رحلت بناتها الأميرات مع الملك. وبعد اللقاء الأول المؤثر، وبعدما سمحت الحكومة المصرية للملكة فريدة بالسفر، كانت هناك لقاءات أخرى بين الملكة وبناتها. Ma mère a pu voyager environ vers 1957. Elle est donc venue nous voir en Suisse au pensionnat et ce fut des retrouvailles très émouvantes. Après quoi, nous nous sommes vus plus régulièrement quand elle a pu habiter en Suisse et à Paris. الملكة فريدة لم تتزوج مرة ثانية، ولم تكن ظروفها المادية في الخمسينات والستينات تسمح لها بالعيش في سويسرا قرب بناتها. في العام 1963 قررت الملكة فريدة أن تستقر في لبنان. لم تكن زارته من قبل. لبت دعوة صديقة لها وأقامت بين بلدة عيناب وبين بيروت. Quand je suis venue au Liban, je me suis mise en contact avec Roi Farouk et il m'a tout de suite envoyé mes enfants ici parce qu'il ne voulait absolument pas qu'elles épousent des Européens. Alors il voulait qu'elles viennent en Orient. Alors il me les a tout de suite envoyées pour qu'elles viennent en Orient. Et c'était la première fois depuis des années où j'avais mes filles où nous étions sous le même toit. Et c'était absolument extraordinaire. Et puis, elles étaient déjà trop habituées à l'Occident. Ce qui fait qu'elles n'ont pas voulu vivre au Liban. أقامت الملكة فريدة في لبنان نحو 5 سنوات. ساعدتها هذه الفترة على التخلص تدريجياً من الشعور بالعزلة الذي سيطر عليها منذ ابتعدت عن بناتها وعائلتها. Elle a été beaucoup moins forte quand j'ai quitté l'Égypte, parce que là, alors, en venant au Liban, je me suis mêlée un petit peu à la vie de tout le monde. وكانت مرحلة الإقامة في لبنان مهمة في حياة الملكة فريدة، فهي مهدت لمرحلة الإقامة التالية في أوروبا. وبسبب رغبتها في أن تكون قريبة من بناتها، خصوصاً بعد وفاة الملك فاروق، قررت الملكة فريدة أن تكون أوروبا مقر إقامتها. كما أقامت الملكة فريدة في باريس أيضاً، حيث راحت تمارس هوايتها في الرسم. ويذكر الذين عرفوها آنذاك، إضافة إلى صورة الملكة السابقة، يذكرون صورة الفنانة التشكيلية التي تعرض لوحاتها في معارض الرسامين المحترفين. كان الرسم هواية ثم أصبح احترافاً، ولعله كان علاجاً أيضاً سمح لها بأن تستعيد التوازن الداخلي، ومنحها صفة اجتماعية ثقافية كانت ضرورية لها في مراحل صعبة من الحياة. La peinture a aidé à former l'être que je suis devenue, dont la gestation sans doute avait commencé par la position d'être une reine à la tête d'un pays, puis d'être aimée, puis de tout perdre. وقبل وفاة الملك فاروق سمحت الظروف بلقاء خاص ومؤثر مع الملك في إيطاليا. Si elle l'a vu quelque temps avant son décès à lui, à Rome, ils ont eu une entrevue qui apparemment a été une grande réconciliation. Parce qu'après cette entrevue, nous nous sommes rendus compte qu'elle avait remis son alliance à elle. Nous n'avons pas posé de questions, elle n'en a pas parlé, elle était très heureuse de l'avoir vue, nous ne savons pas ce qu'ils se sont dit. في سنوات عمرها الأخيرة عانت الملكة فريدة من المرض،
وفي العاصمة المصرية توفيت عام 1988 وكانت في 67 من عمرها. Elle a été très malade, elle a une bronchopneumonie et puis là-dessus son foie aussi n'était pas en très bonne condition et elle est décédée, elle a commencé à être malade en Suisse et puis elle a voulu rentrer au pays et puis elle est décédée au Caire. Où elle a été enterrée dans le caveau familial de Zulfikar. حين عادت الملكة فريدة إلى القاهرة في أيامها الأخيرة كانت أمها ما زالت على قيد الحياة. في نحو 90 من عمرها كانت تنادي ابنتها دائما قائلة 50. وكانت الملكة فريدة تحب أن تناديها أمها بقولها يا صاحبة الجلالة. لم تتذكرها الأم جيدا، ورحلت صاحبة الجلالة قبل والدتها بعامين. وبرغم عمر الزواج القصير بين الملك فاروق وزوجته الثانية الملكة نريمان، حظيت الملكة نريمان بما لم تحظى به أي سيدة أخرى في العائلة المالكة. لم تغير اسمها، ظلت تدعى نريمان صادق، الاسم الوحيد في العائلة المالكة الذي لا يبدأ بحرف الفاء، وكان الملك يناديها ناني. تزوجت من الملك في شهر مايو عام 1951، وحين أنجبت ولي العهد أحمد فؤاد في 16 من يناير عام 1952 تعززت مكانتها كثيراً في قلب الملك. هذه الصورة الزاهية انقلبت إلى نقيضها في وجدان الملك بعد رحيلها من إيطاليا. وكانت الملكة نريمان بعد طلاقها من الملك ب3 أشهر تزوجت من الطبيب أدهم النقيب في مايو عام 1954، ودام الزواج 10 أعوام، ثم تزوجت مرة ثالثة وأخيرة من اللواء الطبيب إسماعيل فهمي عام 1976. وكانت الملكة نريمان تعرضت في مطلع سنة 1969 لأزمة صحية قوية بسبب إصابتها بنزيف داخلي في المخ، وفي باريس خضعت لعملية جراحية ناجحة، لكن نوبات الصداع الشديدة بدأت تداهمها منذ العام 1990، ثم تدهورت حالتها الصحية بدءاً من عام 2002، ولم تعد تخرج من منزلها إلا في حالات الضرورة القصوى. وفي أيامها الأخيرة أصيبت بغيبوبة ونقلت إلى المستشفى، وتوفيت يوم 16 من فبراير عام 2005. قبل وفاة الملكة نريمان بأسبوعين كان أحمد فؤاد في القاهرة يشيع أخته الأميرة فوزية إلى مثواها الأخير في المدافن الملكية في مسجد الرفاعي. وكانت فوزية أقرب الأخوات إليه. لم تتزوج في حياتها، وأعطته الكثير من وقتها وحنانها ورعايتها، وهي رافقت زوجته إلى القاهرة يوم أنجبت طفلها الأول عام 1979. ومن حبه لأخته أطلق أحمد فؤاد على ابنته اسم فوزية. كانت الأميرة فوزية بعد المرحلة المدرسية قد تخصصت في الترجمة، وكانت تجيد اللغات العربية والفرنسية والإنجليزية، وعملت فيما بعد كمترجمة فورية محترفة غير متفرغة، وكانت تهوى الرياضة، وبرعت في الغطس وقيادة القوارب الشراعية،
وكانت قد حصلت على شهادة في قيادة الطائرات. وبرغم العناية بالجسد وبرغم المظاهر الصحية أصيبت بمرض خطير سلبها القوة والعافية. كانت على مشارف السنة 40 من عمرها عندما اكتشف الأطباء أنها مصابة بشلل الأعصاب الذي أدى إلى ضمور العضلات، ففقدت القدرة على تحريك اليدين وعلى المشي. وما لبث المرض أن امتد إلى العيون، وبدأ البصر يخف تدريجياً، ولم تعد تقوى على القراءة إلى أن أصيبت بالعمى، فراحت تشبع هوايتها بقراءة الكتب المخصصة للعميان بطريقة برايل. وواجهت الأميرة فوزية مرضها الصعب بصبر وبشجاعة نادرة المثيل على امتداد 25 عاماً، إلى أن أسلمت الروح يوم الخميس في 27 من يناير عام 2005 في لوزان بسويسرا، ولم تكن قد بلغت 65. وتكفلت صديقة لها مصرية هي السيدة عليا هانم البدراوي، وكانت تعمل في مقر الأمم المتحدة في جنيف بتكاليف مجلس العزاء في جنيف. ثم أمر الرئيس المصري حسني مبارك بنقل جثمانها إلى مصر على نفقة الدولة، وشيعت جنازتها في القاهرة يوم الأحد في 30 من يناير عام 2005. كانت الأميرة فادية أصغر بنات الملك فاروق، قد سبقت أختها فوزية إلى الدار الآخرة. توفيت في لوزان يوم 28 من ديسمبر عام 2002 بعد احتفالها بالذكرى 59 لمولدها بأيام، فهي من مواليد 15 من ديسمبر عام 1943. لم تكن مريضة، إنما أصيبت بسكتة قلبية مفاجئة. كانت الأميرة فادية حصلت على دبلوم في التصوير والرسم، ثم عملت في مجال السياحة لأنها كانت تتكلم 5 لغات: العربية، الفرنسية، الإنجليزية، الإيطالية والإسبانية، وكانت تريد تعلم المزيد. تابعت دروساً في اللغة الروسية عند السيدة أورلوف، وهناك تعرفت الأميرة فادية إلى ابنها بيير ألكزافيتش أورلوف الذي كان يدرس علم طبقات الأرض الجيولوجيا، وما لبثت أن وقعت في غرامه وقررت الزواج منه. أثار هذا القرار حفيظة الملك فاروق، وكان على قيد الحياة، ذلك أنه وهو المسلم المتمسك بالتقاليد ما كان ليرضى أن تتزوج ابنته من شاب مسيحي، وهو كان في السابق اتخذ موقفاً مشابهاً من أخته فتحية حين أحبت رياض غالي ورغبت في الزواج منه، ما أدى إلى القطيعة معها ومع أمه الملكة نازلي. وهو اتخذ الموقف نفسه من ابنته الكبرى فريال حين قيل إنها أحبت مهندس ديكور إيطالي، بل إنه أرسل فريال إلى لبنان حين كانت الملكة فريدة مقيمة في بيروت. Avec l'espoir que nous trouvions un jeune musulman qui nous plaise. وقبل وفاة الملك فاروق بشهر، وتحديداً يوم 17 من فبراير عام 1965، تزوجت الأميرة فادية من بيير أورلوف في لندن، وقد أشهر إسلامه وأصبح يدعى سعيد أورلوف. لم يحضر الملك فاروق مراسم الزواج، لكن الملكة فريدة شهدت عقد القران بعدما أرسلت إليها ابنتها برقية إلى القاهرة تقول فيها: أريدك أن تكوني معي في أسعد لحظات حياتي. وبعد وفاة الملك بسنة تقريباً تزوجت ابنته الكبرى فريال يوم 24 من يناير عام 1966 في لندن أيضاً من مسيحي أوروبي أيضاً يدعى جان بيير بوريتان، وهو أشهر إسلامه أيضاً. Les deux, donc Pierre Orloff et Jean-Pierre Perretin, se sont convertis à la religion musulmane. Et le mariage religieux musulman a été effectué dans les deux cas. كانت هناك أوجه شبه في مسيرة حياة الاثنين، فادية وزوجها،
فهي ابنة ملك سابق وهو من عائلة نبلاء أنسباء قيصر روسيا السابق. هي تعيش في المنفى وهو أيضاً، وكلاهما استوطن سويسرا، وكلاهما بدأ حياة جديدة اعتمد فيها على تعليمه وعلى أن يكسب رزقه بنفسه من عمله. هاجر الزوجان مجدداً إلى أفريقيا، إلى بوركينا فاسو، وكانت أيامها تدعى فولتا العليا. أقاما سنوات في بابو ثم في لاسو، إلى أن رجعا إلى سويسرا، إلى لوزان، قبل أن يستقر بهما المقام في نيفيل، حيث أنشأ في ثمانينات القرن الماضي مزرعة لتربية الخيول ولتعليم الفروسية. من زواجها أنجبت فادية ولدين هما شامل وعلي، ثم توترت العلاقة بين الأميرة فادية وزوجها إلى أن وقع الطلاق بينهما. وبينما كان أفراد العائلة الملكية يتوقعون وفاة الأميرة فوزية التي كانت تعاني من مرضها الأليم والطويل، فوجئوا بوفاة الأميرة فادية. وبتعليمات من الرئيس حسني مبارك نقل جثمان الأميرة فادية إلى القاهرة وشيعت إلى مسواها الأخير في المقابر الملكية في مسجد الرفاعي. وحضر الوداع الأخير أخوها أحمد فؤاد وأختها الأميرة فريال وزوجها سعيد أورلوف وولداها شامل وعلي والأقارب من فروع العائلة الملكية. لم يبقى من بنات الملك فاروق على قيد الحياة سوى الأميرة فريال، هي التي احتضنت ذكريات العائلة الملكية وعايشت أجمل الأيام وأسعدها متنقلة بين القصور الملكية، كما عايشت أصعب الظروف وأشدها منذ الرحيل القسري عن مصر بالباخرة المحروسة، ومنذ تبديل الوطن إلى المنفى في إيطاليا أولاً ثم في سويسرا لاحقاً، وهي التي شيعت أباها وأمها وشقيقتيها. كانت في 13 عندما غادرت مصر مع أبيها الملك فاروق، وأصبحت فتاة يافعة وهي في سويسرا. كان الملك فاروق يصطحبها معه في السهرات والحفلات الملكية، ممهداً لها الطريق لكي تلتقي بشريك العمر المناسب، لكنه كان حريصاً على التقاليد. كان يريدها جميلة وأنيقة، يصر أن تلف عنقها بقطعة من الشيفون الجيد، لكنه كان يمنعها من رقص الروك أند رول. كانت الأميرة فريال في 27 يوم وفاة أبيها، وهي التي كانت أول من أدرك معاني الحياة الجديدة بعيداً عن القصور الملكية، فيما تبخرت الأموال المتبقية مع الملك فاروق. وبدعم مالي من العائلة المالكة السعودية تمكنت الأسرة في السنوات الصعبة الأولى من مواجهة تكاليف المعيشة في مقر الإقامة الجديد في أوروبا. وبعد وفاة الملك فاروق وجدت الأميرة فريال نفسها مسؤولة عن نفسها وعن أخواتها الأميرتين فوزية وفادية والأمير أحمد فؤاد. كانت الأميرة فريال أول من استوعبت الأمر الواقع المستحدث. بعد المدرسة الداخلية في سويسرا نالت شهادة في أعمال السكرتارية، ودخلت معترك العمل وكسبت رزقها بمجهودها، تارة تقوم بتدريس اللغة الفرنسية أو الإنجليزية، وطوراً تعمل في حقل السكرتارية حسب الظروف، وهي بذلك أعطت المثال لأختها فيما بعد. وبعد الزواج المدني من جان بيير بروتان في لندن، وفي وقت لاحق اعتنق زوجها الإسلام في مصر، وعقد الزواج الشرعي الإسلامي في القاهرة في منزل عمتها الأميرة فايئة. ومن زواجها هذا رزقت بابنتها ياسمين. عاشت العائلة في لو ديابلوري في الجبال السويسرية، حيث كان جان بيير يدير فندق مونابري، فساعدته في كافة المهام الفندقية. تزوجت ياسمين من علي شعراوي، وهي تعيش الآن في القاهرة وهي على اتصال بوالدتها. Vous avez hérité d'une dynastie qui a une histoire assez longue. Vous avez connu la vie du palais avec ses coutumes et protocoles. Vous êtes devenu par la suite
une simple citoyenne, est-ce que vous avez préservé certaines coutumes de la vie royale? Je descends d'une dynastie qui a une longue histoire. Les habitudes que j'ai préservées ne sont pas celles d'une vie royale, d'apparat, ni de son protocole et de ses coutumes, mais celles que l'on doit inculquer à des enfants dans notre position, soit la croyance religieuse et tous les principes qui s'y rattachent, la charité et le respect des êtres humains, quelles que soient leurs conditions sociales, et bien sûr l'amour de la patrie. يبلغ اليوم وريث العائلة أحمد فؤاد 56 من العمر. حمل لقب ملك مصر والسودان يوم تنازل له أبوه عن العرش في 26 يوليو من العام 1952. كان أحمد فؤاد طفلا رضيعا عمره 6 أشهر، وكان هناك مجلس وصاية على العرش، وظل أحمد فؤاد ملكا لمدة أقل من سنة، إذ أعلنت الجمهورية في مصر في 18 يونيو من العام 1953. في 5 أكتوبر عام 1977 تزوج أحمد فؤاد من دومينيك فرانس لوب بيكار التي أشهرت إسلامها وأصبحت تدعى فضيلة. فضيلة أيضاً اسم يبدأ بحرف الفاء حسب تقاليد العائلة التي بدأها الملك أحمد فؤاد الأول. حفل زفاف عقد في قصر الأمير رينيه في موناكو، وقد أنجبت 3 أبناء لأحمد فؤاد: محمد علي، فوزية، لطيفة وفخر الدين. وكان الأمير رينيه قد منح الملك فاروق وأفراد عائلته جوازات سفر من إمارة موناكو يوم منعت الحكومة المصرية عنهم جوازات السفر، وقد استرد كل أفراد العائلة الملكية جوازاتهم المصرية في عهد الرئيس أنور السادات. وبعد مرور 10 سنوات من الزواج زحف التوتر على العلاقات بين أحمد فؤاد وزوجته، ثم ما لبث التوتر أن اكتسب شكل الخلاف ثم الانفصال. والآن يعيش أحمد فؤاد في جنيف على مقربة من شقيقته. أكثر من نصف قرن من التاريخ قد مر وعبر، فماذا ترك الزمان من عبر؟ الآن في عام 2008 كيف يفهم الملك أحمد فؤاد خسارة الملك فاروق عرش مصر؟ Ce que je pense, c'est que mon père, s'il n'a pas voulu faire couler le sang, il aurait très bien pu s'accrocher au pouvoir comme beaucoup de leaders le font ou l'ont fait. Mais il a préféré, il n'a pas voulu faire couler une goutte de sang égyptien. Il a accepté de partir dans les conditions qu'il estimait honorables pour lui, puisqu'il a accepté d'abdiquer et de laisser l'Égypte encore dans la monarchie. من العائلة الملكية عائلة الملك فاروق ما زال على قيد الحياة. أخته الأميرة فوزية إمبراطورة إيران السابقة، ابنته الأميرة فريال، ابنه الملك السابق أحمد فؤاد، وأولاده 3، وقلة من الأنسباء المتناثرين في أصقاع هذا العالم. في ذاكرتهم صور التاريخ والعرش والملك الراحل، وصور الحاضر الجديد الذي لا تغيب عنه ألوان الملكية.